شحال قلتي لي تلبسي؟ 37. 37. نتوما شحال؟ شحال يتامى؟ 7، حنا يتامى 7. 7. بابا كاين ولا ما كانش؟ كاين بابا. امك اللي توفات. زوار عندكم؟ هي ما زيدي واش تحوسي؟ لا، شوية حوايج تاع المواد الغذائية حوايج تاع الدار. الماء. هي. فرن عندك؟ فرنو عندكم؟ ما عندكمش فرن. بزيت. قرعة تمشي ولا المازوت؟ نتوما قرعة ولا مازوت؟ درنا النار تاع الحطب. الحطب. إيه، درنا الحطب. دقيقة عمي ناصر، نروح نشوف دارهم ونجي. هاي كنت يا عمي ناصر، ما كانش الكلاب برك. يا ربي سيدي ذاك البردة يا خاه. من البرد الهضرة راحت لي. فين ما عندكم شي؟ معليش، فرج ربي. شيء مسكين مريض. اي كلاب. Bon، بسم الله. السلام عليكم. غرق غرق غرق. ايه bon، شوفوا خاوتي الناس وين راهي تسكن. شوفوا هذه العائلة تاع ايتام راهم يعانيو مساكن. هما شحال نتوما؟ 7. 7. هذا هو الشيء تاعنا، مريض مسكين. ربي يشافيه ان شاء الله. ان شاء الله نديرو النار هنا نسخنو. لا اله الا الله محمد رسول الله. ترقدوا كامل هنايا؟ هنا نرقدو هنا، كعد بهاد الحال نجيو هنايا عندنا وين نسكنو، بصح كعد بهاد الحال نتلمو هنا ونرقدو. ما كانش على عندنا جبه فرن. تسخنوا. هي علاش عمنا هي فرنو ما يمشيش؟ ما يمشيش. زد حنا عندنا ولا حنا عندنا الدار، بصح كعاد فرن وما كانش نجيو هنا ونتلمو باش ندفو. لا، في 9. 8. في 7. هي 8. ما تقولي ليش ما كانش مطارح؟ ما عندي والو. ما عندكمش. شوفوا خاوتي الناس كيفاه. شوفوا الحاج وين راهو راقد خاوتي. شوفوا خاوتي الحاج وين راهو راقد. شوف تفرجوا مليح. ها هاي هاي راقد فوق هذه واش اسمها؟ واش ها فراش تاع حلفه راقد عليه مسكين. ها تفرجوا. ها. من الدخان دي جات. ربي يفرج عليكم اختي، هذا واش نقول لكم. وبربي ان شاء الله دوك نشوفوا كيفاه نجيبوا لكم طارح، نجيبوا لكم فراش، نجيبوا لكم. المرة الجاية نرجع ان شاء الله باذن الله غدوه، بربي ان شاء الله نرجع لكم بربي ان شاء الله. وطلبوا الناس مساكن يعاونوكم، والناس اللي راهي يعني كثر خيرهم والله، المحسنين ربي يجازيهم. الناس راهي تعاوننا وانا نعاونكم وهي ماشية. هذه هي، نحتاجوا دعوه خير بزايد. وربي يفرج على المؤمنين كامل.